الحرب على إيران وملفات أبستين وترامب، يا ترى شنو العلاقة؟ وليش بهذا التوقيت بالذات خرجت هيج ملفات خطيرة؟ وهل هي تعتبر صدفة قانونية؟ مع العلم ملفات أبستين قديمة مو جديدة. اللعبة يا سادة أكبر من مجرد فضيحة أخلاقية، هي معركة وجود، ولكن لمن؟ اعلموا جيدا لا يوجد رئيس يجلس على عرش أمريكا إلا بمباركة اليهود، ومن يحاول التمرد بابه مرصود بالفضيحة والسجن والمحاكمة. تشير التقارير أن كشف ملايين الملفات المسربة الآن هو ورقة ضغط موسادية بامتياز لضمان استمرار الدعم الأمريكي المطلق ضد إيران، خاصة بعد ما أبدى ترامب تردد واضح بخصوص الهجوم الشامل على طهران. إيران بذكائها ومراوغتها التاريخية بالتفاوض تراهن على كسب الوقت حتى تعبر هذه الثلاث سنوات اللي يحكم بها ترامب ويجي رئيس متهاون مثل بايدن. لكن البنت المدللة إسرائيل ما عندها صبر. الموساد استخدم ملفات أبستين كصوت يضرب به ترامب، إما تدمير طهران وتغير النظام، أو نفتح دهاليز الفضائح اللي تنهي مستقبلك وتقصيك من الحكم ونستبدلك. هذا يخلينا نفهم أن المتحكم المطلق بحكام أمريكا هم اليهود. يا ترامب، إما تستمر وتضرب وتحارب، أو نطلع عليك الشارع ونسحبك من عرش أمريكا، أو تسمع الكلام وتضرب إيران وتقضي على حكم طهران بالكامل. احنا أمام أكبر عملية ابتزاز سياسي بالتاريخ، ملفات قذرة تقرر مصير حروب عالمية. برأيكم ترامب راح يرضخ لضغوط فخ العسل ويبدأ بالحرب؟ لو دهاء طهران راح يغير قواعد اللعبة.